let you go. There's no way. I'm already so still burning. So hold to me close, now, baby. I do what I'm told, still learning to take my chances, to take my time, to keep on dancing, to walk that line. Yeah, you got me shifting the paradigm, no longer wishing, wishing. You're my lucky strike. Love the way you ride. Look into my eyes, say you're ready to go. $1 million life, yeah. We could roll the dice. Act like you're surprised, but you already know. Oh yeah, got lucky overnight. Jackpot when I got the invite. Let me wrap my arms around you, 'cause I can't. ما كنتش باغا نبدا هاد la vidéo بحال هكا، ولكن يمكن هذه اسوأ بلاد مشيت لها حياتي كامله. شوفوا، انا ما كنتش كنتخيل شي حاجه غتوصل لتركيا في التعنصير. كاين هاد البلاد هادي راك شي حاجه ما كثر لان ما يمكنش. والمشكله c'est que ماشي كيتعنصروا معاك باللون ديالك ولا هذا، بأين passeport انت عندك كيتعنصروا معاك. ناري، عرفتي انا هادشي اللي شفت اليوم بدات تفرقات اليوم، ما عرفتش صورني شي واحد ولا لا، ولكن انا vraiment درت لهم واحد scandale شي شويه. غنشرح لكم. خرجنا من كازا، كلشي normal، تشاكاو لينا داكشي هذا، دخلنا check-in normal. كنوصلوا هنايا، normalement كتكون انا عندي ترانزيت ياك، mais كانت عندي واحد المده طويله ديال 10 السوايع، وقلت غادي نخرج فيها ونمشي نعس شي بلاصه وندير الصباح بكري. ولكن تخيلوا، بدا قال لي ما تمشيش ترانزيت بعدا ياك. انا ما يبان لي الامور معكسه، قلت غنمشي ترانزيت. قال لي ما تخرجيش ترانزيت، قال لي ديري check-in ديال ال passeport عاد تعاودي ترجعي. ايوا désolée، ايوا مشيت درت باش نديرو check-in ديال ال passeport، 2 heures وحنايا في واحد الصف بلاش دوزو واحد الناس هما bien sûr. تخيلوا معايا 2 heures، 2 heures وحنايا في واحد الصف ما باغيش شي كيزيد بالمليمتر، الناس كيزيدوا بالمليمتر. طبعا انا تخيلوا معايا انا في les vingtaines ديالي، فهمتي، نقدر نصبر على هذا الشيء، نقدر نصبر على بزاف د الحوايج، ولكن عرفتي راه كانوا ناس كبار وما كاين لا priorité لا والو. يعني هادوك الناس صبروا معانا. عرفتي مرا عندها 60 عام، 70 عام. ناري، انا داكشي اللي شفت اليوم ما كنتش كنتخيل. هذاك الشيء اللي شفت اليوم صراحه، باش نقول لكم، تخيلوا معايا حنايا les non européens، فاهمه انهم كيتشيكو بزاف parce que الناس كيبغيو يدخلوا زعما بطريقه ماشي légale وداكشي، ولكن quand même حطوا لهم بزاف ديال les check-in points، فهمتي، حاطين جوج وحنا كتار، و les européens اللي يقدروا يتشيكي زعما غير في scan حاطين لهم اربعه وما كيجي عندهم حتى شي واحد. mais داكشي شفت اليوم vraiment خطير بزاف، و je pense que كلكم غتكونوا عرفتوا البلاد دابا، راه البرتغال، اللي غير هاد l'expérience الصغيره حقدت vraiment بزاف. وحد الان واحد الدري اللي عاوني وباقي un jeune عاوني في انترنت وداكشي، من غير هادشي ما كاين لا انترنت في l'aéroport، ما كاين والو، vraiment والو. jamais نعاود نرجع هنايا والله. باش نقول لكم، كرهوني في بلاد الله يتقم ما نخرج ليها، وحق الله يتقم ما نخرج ليها. المهم انا دابا جالسه في واحد la salle اليوم. شنو غادي نديرو؟ نصيفطو شويه les emails و غادي نخدم شي حوايج خاصين على حساب ال content، وموراها بغا نتفرج شويه في يوتيوب ونقرا شويه. المهم عندي بزاف ما يدار من هنا ل5 الصباح، راه باقي بزاف. الا كنتو كتسالوا شنو كيدار في escale ديال 10 السوايع، تفرجوا في هذا الفيديو. Feels like you've been using me. Feels like you've been using me. You're quite the marksman, ain't ya? I think my heart's in danger. Made me feel like I was. Switched off the safety. How you plan? How you plan? Oh, yeah. Oh, feels like you've been using me with all your pockets. You drew blood, caught in the bullseye. Repeat shots in the firelight. Feels like you've been using me with all your pockets. Call me sensitive when I cry, but you don't miss a single time. Feels like you've been using me. You say that I'm mistaken but all the shots you've taken. All the pain was in my head somehow. They're blanks as you claim, getting desperate now. 'Cause I found out. Oh, yeah. Oh, feels like you've been using me with all your pockets. You drew blood, caught in a bullseye. Repeat shots in the firelight. Feels like you've been using. بغيت نعيق عليكم بالطوموبيل اللي عندي، الطيارة اللي عندي. شوفوا حالتي كي ولات. ما بقيت نصور ولا مش نعس parce que عييت. نتلاقاو فاش نوصلوا للوجهه ديالنا. يلا bye. Go wishing, wishing you're my lucky strike. Love the way you ride. Look into my eyes, say you're ready. الا تودرت لكم شي مرة في شي مطار تلقاوني ديما في، المهم je sais que ما عنديش الحق ولكن ما عنديش البيتين في la chambre ديال les bébés وديال les mamans. نصاوب ميكاب ونبدل حوايجي ونخرجوا. قادين هاد الوجه شوية ودابا نمشيو نعملو الماء نمشي للطياره ديالي. يلا bye. يمكن هذا كان اسوء vol عندي في حياتي ولكن c'est pas grave. درت واحد détail مهم، c'est que الليل كامل المطار ماشي كان بارد، كان بارد بحال نعسنا على برا. داكشي علاش كتشوفني انا لابسه بزاف. À part ça درت شوية ميكاب باش نفيقو شويه، ماشي شي حاجة كثيره. غنمشي ناخد قرعه الماء ومورا ما غنمشي la porte ال gate ديالي ونمشيو للبلاد اللي خصنا نمشيو ليها normalement. C'est tout, bye bye, bisous. يمكن حضرتو معايا الاسوء vol في حياتي، mais c'est des moments à partager و à filmer bien sûr. الا ما تفرجتوش نتوما تفرجوا في ولادي ان شاء الله. C'est tout. N'oubliez pas de vous abonner, peut-être ديروا un commentaire باش هكا نرجع ب des vidéos كثر. Et c'est tout, bye bye. Call me sensitive when I cry, but you don't miss a single time. Feels like you've been using me. Feels like you've been using me, using me, using me. You said I think I'll give you a shot.